طبعا اليوم خميس ولازم اني متعود بالخميس اكل سمك. هاي هنا السمكاية بالفرن، هنا راح تكمل باوري الشكل النهائي مالتها. هنا خضروات عدنا وخبز عراقي حار، يعني ضروري خبز عراقي حار. لبن هنا عدنا، وهنا عدنا الطرشي العراقي مال الموصل يشق شق، وهنا لبن وعنبة وما احكي لكم طعم خيالي. هاي هنا راحت السمكة صفرة الى الله، خطية زود عليها. وشكرا.